أهلا بيكم في كورس المنتور تريدر. هنكمل مع بعض سلسلة التحليل اليومية للسوق، الذهب والفوركس والمؤشرات العالمية. طبعا التحاليل دي موجهة للمضاربات السريعة. خلينا نبدأ مع بعض. تحليل النهاردة يوم 27/1/2026. نبدأ بالذهب. تمام، خلينا ناخد مع بعض الرنجات السعرية اللي عندها هنكون بنتداول. زي ما انتم حضراتكم شايفين، الذهب واصل لمستوى المقاومة القوي ده كان أعلى حاجة وصل لها عند ال 5110.14. دايما بنقول إنه لو السعر كمل وكسر هذا المستوى، ممكن يعمل إعادة اختبار ويرجع يطلع تاني، وطبعا وارد يكمل من غير ما يعمل إعادة اختبار. هنا فوق المستوى صفقاتنا هتبقى شراء باي. الحد السفلي بتاعنا هو 4989.68. زي ما برضو حضراتكم شايفين، ده مستوى دعم قوي جدا. سعر وصل له وارتد منه، إذا ده مستوى يحترم جدا. لو السعر من هنا هبط وكسر هذا المستوى، يبقى صفقاتنا أسفل هذا المستوى صفقات بيع. الحد الوسطي بتاعنا هو ال 5050.78. سعر أعلى هذا الحد هو شرائي باي، وأسفل الحد ده هو صفقات بيع سيل. خلينا نروح للأداة اللي بعد كده. هنروح للجي بي بي يو اس دي، أو الجنيه الاسترليني للدولار الأمريكي. الحدود بتاعتنا اللي نتداول عندها 1.37124. أعلاها هنا صفقات شراء. ليه؟ لأنه مقاومة قوية جدا للسعر. زي ما انتم شايفين، السعر وصل هنا وارتد منه بقوة. لو حصل وكسر هذا الحد ارتفاعا كده لأعلى، بشتري. طيب لو السعر هبط وكسر الحيز السفلي بتاعي دون، هنا هتكون صفقاتي هي بيع، والحيز السفلي بتاعي هو 1.3642. الحيز الوسطي بتاعي 1.3674. أعلى الحيز ده هو صفقات شراء باي، وأسفل هذا الحيز هو صفقات بيع اللي هي سيل. هنروح الجيرمان 30. زي ما حضراتكم عارفين طبعا إن الجيرمان 30 هو أعلى 30 شركة في السوق الألماني. الحيز الحيز العلوي بتاعي هو اللي هو عند ال 25,003.1، لأنه الليفل مقاومة قوي جدا للسعر. زي ما حضراتكم شايفين، السعر كان وصل لغاية هنا، لمسه ابتدى يرتد وماشي بشكل عرضي زي ما انتم شايفين كده السعر. فلو السعر كمل وكسر هذا الليفل، ممكن يعمل إعادة اختبار ويرجع يطلع تاني. هنا صفقاتي باي شراء. لو السعر هبط وكسر الحيز الوسطي زي ما انتم شايفين، ولو كمل كمان كسر الحيز السفلي، هنا تبقى صفقاتي بيع، اللي هو عند ال 24,694 أسفله. وبرضو نفس الكلام في الحيز الوسطي اللي هو
ال 24849 أسفله هنا بيع سل، وأعلاه هنا باي اللي هو شراء. هنروح للداو جونز 30 أو اليو اس 30. بعض المنصات بتسميه يو اس 30، هو اللي معروف بيه الداو جونز 30، وهم أعلى 30 شركة في السوق الأمريكي. الحد العلوي بتاعي هو ال 49519، مقاومة قوية زي ما انتم شايفين. السعر وصل وارتد هبوطا، أو السعر كمل صعودا وكسر هنا، اخد هنا صفقات باي شراء. طيب لو السعر من هنا ارتد كده، ابتدى يهبط يهبط زي ما انتم شايفين، خلاص الحد السفلي بتاعي اهو، بصوا، دعم قوي للسعر، سعر وصل له وارتد بعد كده صعود قوي زي شايفين ازاي. فهنا باخد صفقات سل اسفل اللي هو ال 48807. الحد الوسطي بتاعي هو 49162.7. هنا أعلى أعلى الحد دون الوسطي 49162.7. فأعلاه هنا كده زي ما حضراتكم شايفين صفقات شراء باي، وأسفله هنا صفقات بيع سل. آه شكرا لكم جدا. بفكركم دايما لازم نلتزم بإدارة رأس المال وإدارة المخاطر. آه واستثمر فلوسك بحكمة خطوة بخطوة. لو عايز تتعلم أكتر إزاي تكون بتعمل ده بشكل شخصي، إزاي تحلل السوق، إزاي تتحرك خطوة بخطوة، إزاي تدير رأس مالك، شجعك ابدأ كورس المنتور تريدر. تواصل معايا دلوقتي وأقول لك كل التفاصيل. شكرا جدا لحضراتكم.